دونك دائما في اطار الكور ديال droit des affaires semestre 5. دابا غنشوفو لي principaux acteurs de droit des affaires. وفي هاد الفيديو ديال اليوم غنشوفو لو كوميرسون التاجر، يعني شكون هما الفاعلين الاساسيين اللي تنهضروا عليهم في هاد droit des affaires. يعني غنهضروا على لو كوميرسون، على الفون كوميرس، على لي سوسيتي كوميرسيال. هادو هما الفاعلين الاساسيين ولا لي برينسيپو اكتور اللي تينظمهم droit des affaires. Donc l'activité commerciale peut être exercée par des personnes à titre individuel. Donc النشاط التجاري ممكن يتم الممارسة ديالو من طرف أشخاص بوحدهم، مثلا الخراز، النجار، أو مثلا مول الحانوت، البيع والشراي، تاجر عنده محل ديالو، بوتيك ديالو. Mais il peut aussi être l'objet d'une création de personnes morales ou peut être exercé par une ou plusieurs personnes morales. Donc النشاط التجاري ممكن يكون عبارة عن بيرسون مورال. بيرسون مورال يعني شخصية معنوية. فاش كنهضروا على الشخصية المعنوية، يعني هنا تندوي على واحد الشركة، يعني واحد الشركة اللي عندها واحد الصيغة قانونية، يا إما سوسيتي أنونيم ولا صارل ولا إلى غير ذلك. دونك أولا ممكن يكون اشتراك مجموعة من الشركات، يعني شركات كتكون مساهمة مع بعضياتها، كتكون شركة أو شركتين متحدين هما كاملين تيديروا واحد النشاط تجاري. يعني النشاط التجاري ممكن يقوم به شخص فرد بحالي بحالكم، ممكن تقوم به واحد الشركة أو مجموعة من الشركات. دونك فاش تندوي على شركة، واحد مجموعة من الأشخاص اللي تيتشاركوا كيحطوا واحد رأس المال مشترك باش يخدموا ويقسموا الأرباح. دونك شابيتر 1 غنشوفوا لو كوميرسون إلا نوسيون دو فون دو كوميرس، غنشوفوا التاجر أو المفهوم ديال الأصل التجاري. غنشوفوا لو غروبمون دافير من بعد. دونك غنبداو بلو كوميرسون اي لا نوسيون دو فون دو كوميرس. دونك التاجر غنشوفو لا كوميرسياليتي، يعني كيفاش هاد التاجر تيكتسب هاديك صفة التاجر، كومون il acquiert la qualité du commerçant. وغنشوفو لي زوبليغاسيون دو كوميرسون، يعني شنو هما الواجبات اللي مفروضة على هاد التاجر، على هاد لو كوميرسون. من بعد في لو فون دو كوميرس غنشوفو شنو هما لي زوليمون كونستيتيتيف دو فون دو كوميرس، شنو هما العناصر اللي تيتكون منها هاد الفون دو كوميرس. غنشوفو مثلا انه تيتكون من مثلا اللي خدينا سناك كفوند كوميرس، قانون تتكون من الكراسة، من الطوابل، من داك حق الكراء، من الى غير ذلك. لي زوبيراسيون ريلاتيف او فوند كوميرس، يعني العمليات اللي تنديروها على هاد الفوند كوميرس، يعني كنشريوه، كنبيعوه، كنسجلوه، كنكريوه الى غير ذلك. غنشوفو هادشي اون ديتاي. دونك لو كوميرسون غنشوفو لا كوميرسياليتي. الكوميرسون لا كوميرسياليتي يعني كيفاش هذا لو كوميرسون تيكون عنده الصفة ديال التاجر. دونك une question: comment une personne peut acquérir la qualité du commerçant؟ يعني كيفاش واحد الشخص تيكتسب صفة التاجر. دونك principe de la liberté d'entreprendre، غنبداو من مبدأ حرية المقاولة. يعني l'article 35, l'alinéa 2 de la nouvelle constitution prévoit que, en effet, l'État garantit la liberté d'entreprendre et la libre concurrence. إلا مشينا للفصل 35 من الدستور الجديد اللي هو ديال 2011، غنلقاو بأن الدولة تتضمن حرية المقاولة وكتضمن حرية المنافسة. Donc, l'acquisition de la qualité de commerçant ne devrait faire l'objet d'aucune interdiction ou restriction. يعني في الدستور، يعني حقك أنك تكتسب صفة التاجر فهو حق دستوري، فأنك اكتسابك لهاد صفة التاجر ما خاصكش، ما يقدر حتى شي واحد يمنعك منها ولا يحبسك. داكوغ. دونك هادي مسألة كيضمنها الدستور. سوبوندون إلا أنه طبعا في القانون، في مدونة التجارة وفي الدروا دي زافير كاين عندنا واحد الاستثناء. دونك عندنا واحد القاعدة خصنا نتبعوها باش نقولوا راه هاد الشخص
راه تيكتسب صفة التاجر، حيت ماشي غير جي واكتسب صفة التاجر. دونك le code de commerce dispose que la qualité de commerçant s'acquiert par l'exercice habituel ou professionnel d'un certain nombre d'activités. يعني مدونة التجارة تتقضي بأن صفة التاجر يمكن لها تكتسب من خلال الممارسة المتكررة أو الممارسة اليومية. يعني ماشي نتا درتي عملية تجارية نهار ولا يومين وحبستي صافي راك وليتي عندك صفة تاجر، لا، خاصك تكون بشكل يومي، كل نهار كل نهار، كل سيمانة، كل شهر، كل سنة، تتبقى تعاود نفس الحاجة. وأيضا بشكل مهني، يعني أن هذيك التجارة اللي تتقوم بها هي مصدر الرزق ديالك. أولا مثلا نتا ممشيتيش خدمتي في واحد الشركة من بعد بديتي لا، انت من الاول قررتي انك غادي تولي كدير تجارة وكتبيع وتشري في واحد المجال مثلا، اولا خدام في العالم ديال الاعمال. اذا هنا وليتي بروفيسيونيل. اذا هنا ديال واحد، طبعا الممارسة الاعتيادية والمهنية ديال واحد مجموعة من لي زاكتيفيتي. هاد لي زاكتيفيتي غنشوفوهم تيكونوا في لارتيكل 6 و 7 من مدونة التجارة. يعني قلنا كتخدم دائما، تدير هاد العملية التجارية بشكل متكرر، ماشي غير مرة، وتيكون هو واحد المصدر دخل ورزق باش الناس تتعيش، يعني بشكل مهني، ماشي غير هواية تدير وقت ما رشقات لك. داكوغ، مازال غنفصلو في هادشي. Donc, les actes de commerce. Les actes de commerce أو لا هذاك العمل التجاري، يعني واحد لاكت أو لا واحد العقد أو لا واحد الحركة أو لا واحد العمل أو لا واحد الفعل اللي هو تجاري، يعني تيدخل في نطاق مدونة التجارة. كاينين لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور، يعني كاينين بعض الأفعال اللي هي تجارية بطبيعتها، وهي تتكون في مدونة التجارة في الفصل 7 و 6. كاين لي زاكت دو كوميرس باغ لا فورم او اوبجيكتيف، يعني كاين افعال اللي هي تجارية من حيث الشكل، من حيث الهيئة، ماشي من حيث المضمون ولكن من حيث الشكل. يعني يقدر يكون داك الشخص ما تيكتسبش صفة التاجر، ولكن هذاك الا دار واحد العمل اللي هو عمل باغ لا فورم تيدخل داخل نطاق مدونة التجارة. يعني ما تنشوفش الشخص ولكن تنشوف لاكت، هنا ما تنشوفش الشخص وما تنشوفش لاكت. لي زاكت دو كوميرس باغ اكسيسوار. دونك لي زاكت دو كوميرس باغ اكسيسوار هما دي زاكت اللي هما ماشي كوميرسيال، يعني تيكونوا مدنيين سيفيل، شي حاجة عادية، شريت طوموبيل، شريت دار، شريت كرسي، هما ولكن حيت دارهم واحد السيد اللي هو كوميرسيال، اذا هنا تيعتبروا يعني ضمنيا راهم دي زاكت كوميرسيال، يعني دارهم على قبل الخدمة ديالو. دونك هادشي غنفصلو فيه اون ديتاي باش نفهموه مزيان. دونك لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور، يعني لي زاكت دو كوميرس اللي هما بالطبيعة ديالهم se caractérisent par le fait de conférer à leur auteur la qualité de commerçant quand ils les exercent à titre habituel ou professionnel. يعني هاد لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور تيديرهم واحد الكوميرسون. يعني شكون تيدير هاد لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور؟ اي واحد تيديرهم فهو واحد الشخص اللي عنده صفة التاجر، اللي هو ديجا اكتسب صفة التاجر. دونك كيديرهم بشكل اعتيادي ومهني. sont définis dans les articles 6 et 7 du code de commerce. دونك هما هاد لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور هما كاينين ومحددين ومعرفين في الفصل 6 و 7 من الكود دو كوميرس، يعني هما معرفين من الفصل 6 و 7 من الكود دو. قلنا هاد لي زاكت دو كوميرس كاينين في الفصل 6 و 7 من مدونة التجارة، تيتقسموا لمجموعة من الفقرات. كاين عندي اولا لي زاكتيفيتي دو ديستريبيسيون، يعني الانشطه ديال التوزيع، يعني كيتسمى لاشا دي بيان موبل او ايموبل كوربوريل او انكوربوريبل
ou incorporels en vue de les revendre. يعني فاش تنشري أشياء يعني متحركة، كراسة، طوابل، بيروات، أولا انكوربوريل كنشري واحد الفون دو كوميرس، كنشري واحد البروفي، كنشري واحد لا مارك، شي حاجة كون بو با توشي، وهاد الشي في نية أنني نعاود نبيعها من بعد. دونك هادي داخلة داخلة في لي زاكتيفيتي دو ديستريبيسيون ديال التوزيع، يعني حتى هي من لي زاكت دو كوميرس اللي هي باغ ناتور. كاين لا ديستريبيسيون دو غاز اي ديليكتريسيتي، توزيع الماء والغاز والكهرباء، هادو داخلة حتى هي في الأنشطة ديال التوزيع، حتى هي تعتبر اكت دو كوميرس باغ ناتور. كاين لا فورنيتور دي بيان اي سيرفيس، يعني انك تتفورني للناس، تتوزع، انت فورنيسور، تتمول الناس بالمنتوجات، بالمادة الأولية وبالخدمات. دونك هادو لي زاكتيفيتي دو ديستريبيسيون. كاين لي زاكتيفيتي دو برودكسيون، يعني الأنشطة ديال الإنتاج. دونك لي زاكتيفيتي اندستريال اي ارتيزانال، يعني كاع ديك الأنشطة الصناعية والحرفية داخلة في لي زاكتيفيتي دو برودكسيون. ليكسبلواتاسيون دي مين اي دي كارير، يعني استغلال المناجم، بحال مثلا مناجم الذهب، مناجم الفوسفات والمقالع، مقالع الحجارة مثلا. لامبريمري اي ليديسيون، يعني الطباعة والتأليف، يعني الشركات اللي كيديروا ليديسيون، كيألفوا الكتب وكيطبعوا المجلات إلى غير ذلك. باتيمون اي ترافو بيبليك، يعني أعمال البناء والأشغال العمومية. دونك هذه كلها تدخل ضمن لي زاكتيفيتي دو برودكسيون. وهاد لي زاكتيفيتي دو برودكسيون راهما لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور، يعني اللي تيديرهم تيكون عنده الكاليتي دو كوميرسون، وهما داخلين من في الفصل 6 و 7. كاين لي زاكتيفيتي فينانسيير، أو أعمال مالية، فينانسيير، داخلة في عالم ديال المال والعالم ديال النقد. دونك بحالاش بحال الأبناك، التأمينات والبورصة، لاسيغونس، البنك، بورصة، هادو كلهم داخلين في زاكتيفيتي فينانسيير وهما اكت دو كوميرس باغ ناتور. رابعا كاين عندي لي زاكتيفيتي دانترميديير، يعني الأنشطة ديال الوساطة، يعني أنا تنكون وسيط بحال لو كورتاج إلى كوميسيون، يعني واحد الشركة ديال الكورتاج اللي كتكون ما بين واحد لاسيغونس وما بين لو كليون فينال، هي بحال سمسار ديال لاسيغونس. كياخدو واحد النسبة، واحد العمولة. الناس اللي تيديروا اي حاجه وتياخذوا واحد العموله تيكونوا سمساره، تيكونوا وسطاء. لي زاجونس دو بوبليسيتي، يعني الوكالات ديال الاشهار اللي تيديروا الاشهار للشركات. لي زاجونس ايموبيليير، يعني هذوك الوكالات العقاريه ديال هذوك السماسره اللي تيساعدوك باش تلقى، باش تبني ولا باش تبيع دارك ولا باش تكري الى غير ذلك. دونك هادو كلهم تيتعتبروا لي زاكتيفيتي دانترميديير، واللي هما تيكونوا لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور. عندي لي سيرفيس، لي زاكتيفيتي دو سيرفيس، يعني الخدمات المتنوعه، بحال لو ترونسبور، لي بوست تيليكومونيكاسيون، لورغانيزاسيون دي سبيكتاكل بوبليك، يعني النقل، الاتصالات، تنظيم المهرجانات العموميه. هادو كلهم دي زاكتيفيتي دو سيرفيس. كاين عندي لي زاكتيفيتي ماريتيم اي ايريان، الانشطه البحريه والجويه، اللي هي لي زوبيراسيون بورتون سور لي نافير اي لي زايرونيف اي لور اكسيسوار، يعني جميع العمليات اللي تتم على البواخر والمراكب الكبرى والطائرات بمختلف اشكالها والامور التابعه لها. Les opérations se rattachant à l'exploitation des navires et aéronefs et au commerce maritime aérien، جميع هذيك العمليات اللي كتعلق بهذا الاستغلال ديال هاد البواخر والباطوات والطائرات بمختلف اشكالها، والتجاره البحريه والتجاره الجويه. هذه كلها تعتبر دي زاكتيفيتي ماريتيم ايريان، انشطه بحريه وجويه، اللي هي تعتبر من لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور. دونك هادو دي زاكت دو كوميرس باغ ناتور، يعني بطبيعتهم، يعني كيكونوا باينين محددين. ستة ديال الاقسام كما شفنا كاينين في الفصل 6 و 7 من مدونة التجارة. دابا غنشوفوا لي زاكت دو كوميرس باغ فورم و اوبجيكتيف، يعني لي زاكت دو كوميرس من حيث الشكل
من حيث الشكل. Donc la forme utilisée par l'acte lui donne le caractère commercial, qu'il soit accompli ou non par un commerçant. Donc هذاك l'acte de commerce اللي كيكون par forme يعني من حيث الشكل بشكل موضوعي، فهو هذاك لاكت كتولي عنده واحد الصفة تجارية. هذاك الفعل كيولي داخل في واحد النطاق تجاري، واخا يكون هذاك السيد اللي دار هذاك الفعل اولا اللي دار ديك الحاجة واخا يكون عنده صفة التاجر ولا ما عندوش صفة التاجر. مثلا لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور تيديرهم لوتور ديالهم كيكون ان كوميرسون، ولكن هاد لي زاكت دو كوميرس باغ فورم اللي يقدر يديرهم يقدر يكون ماشي كوميرسون، واخا هو ماشي كوميرسون فهما تعتبروا اكت دو كوميرس ولكن غير باغ فورم. داكوغ بحال سيغتان انسترومون دو كوميرس، يعني بعض الوسائل التجاريه، يعني بحال مثلا الكمبيالات، بحال السند الامر، بحال لي زيفي دو كوميرس اللي تنستعملوهم بور موبيليزي لي كريونس ما بين لي فورنيسور اي لي كليون. دونك هادو الا مثلا واحد السيد كتب واحد ليتر دو شونج، واحد الكمبياله، شي سيد غادي يخلصو تيتسالو الفلوس، فهاديك ليفي دو كوميرس هاد العمليه سي ان اكت عنده كاركتير كوميرسيال، سي ان اكت دو كوميرس. واخا هذاك السيد ما عندوش الكاليتي دو كوميرسيون تعتبر اكت دو كوميرس. داكوغ. ولي سوسيتي كوميرسيال يعني الناس اللي عندهم شركه تجاريه واخا ما تكونش عنده لا كاليتي دو كوميرسون. دونك لي انسترومون دو كوميرس بحال ليتر دو شونج قلنا الكمبياله. Donc, une personne qui signe une lettre de change est soumise à la loi commerciale sans que cela lui donne la qualité de commerçant. يعني واحد الشخص اللي تيسني في واحد الليتر دو شونج فهو خاضع للقانون التجاري، واخا ما يكونش هاد الشخص عنده صفة التاجر، واخا ما يكونش هاد الشخص عنده صفة التاجر. دونك الفرق ما بين الليتر دو شونج والبيي ا اوردر ان الليتر دو شونج تيكتبها لو فورنيسور، كيقول بان راه واحد الكليان كنتسالو القده والقده وخاص لو كليون اي اكسبتي. اما البي اوردر تيكتبها لو سوسكريبتور، الكليان تيكتب بانه كيعترف بانه راه تيتسالو واحد الفورنيسور القده والقده. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. دونك البي اوردر قالك ميم سي سيني باغ ان نون كوميرسون، لو بي اوردر est un acte de commerce à condition qu'il résulte d'une transaction commerciale. دونك قالك هاد البي اوردر واخا يديرو واحد الشخص اللي ماشي تاجر فهو كيبقى اكت دو كوميرس، يعني عمل تجاري، يعني خاضع لمدونة التجارة بشريطة ان هاد البي اوت غيكون ناتج على واحد المعاملة تجارية، ما يكونش واحد المعاملة مدنية او المعاملة اللي مداخلاش في النطاق التجاري. دونك هذا هما لي انسترومون دو كوميرس. دونك هادو تيكونوا اكت دو كوميرس باغ لا فورم. Les sociétés commerciales, donc, sont commerciales à raison de leur forme, quel que soit leur objet. Donc, هاد les sociétés qui تعتبروا commerciales كيف ما بغا يكون l'objet ديالهم، يعني واش نبيع الحوايج، نبيع الادوات الفلاحه، نبيع الماكله. les sociétés anonymes اللي كيتعتبروا les actes de commerce par accessoire. دونك هادو سو سون دي زاكت كي باغ لور ناتور سون سيفيل، يعني هادو دي زاكت اللي هما الطبيعه ديالهم هما عمليات مدنيه، يعني خاضعه للدروا كومان القانون المدني. مي deviennent commerciaux parce qu'ils sont faits par un commerçant à l'occasion de son commerce. يعني هما تيوليو عندهم طابع تجاري حيت دارهم واحد التاجر في خلال التجاره ديالو. مثلا l'achat d'un équipement, d'un véhicule ou bien d'une machine par un industriel pour les besoins professionnels. يعني مثلا واحد السيد واحد الكوميرسون، واحد السيد كيدير لا برودكسيون ولا كيدير لا ديستريبيسيون ولا كيدير ان سيرفيس، شرا واحد ليكيبمون، شرا واحد الماشين دو برودكسيون ولا شرا واحد الفواتور ولا شرا واحد لا ماشين اندستريال. هادشي على حساب لو طرافاي ديالو، على حساب لو كوميرس ديالو.
دونك هذيك لو فيت ديال أنه شرا هذيك لا فواتور ما شراهاش باش غيبيعها ولا كيشري ديما بشكل مهني هو تيشري وكيبيع لي فواتور، لا، هو دار واحد العملية شرا اون فواتور، هي عملية اللي هي نورمالمون كتبان أنها سيفيل عادي بحالك بحال أي واحد يقدر يشري، ولكن هو غيستعملها في الخدمة ديالو، دونك هاديك لاكت غيولي عنده طابع تجاري. داكوغ، دونك هادو هما لي زاكت دو كوميرس باغ اكسيسوار. Donc, l'exercice de l'une des activités énumérées aux articles 6 et 7 du Code de commerce ne suffit pas pour l'acquisition de la qualité de commerçant. Donc, ممارسة ديال واحد النشاط من الأنشطة اللي شفنا في الفصول 6 و7 من مدونة التجارة ما تيكفيكش باش انك تكون عندك صفة التاجر. ماشي حيت كدير شي اكتيفيتي من هادوك 6 لي زاكتيفيتي اللي شفنا اللي كاينين في الفصل 6 و7 من الكود دو كوميرس راك كوميرسون، لا، سي لا براتيك دو كوميرس كي في لو كوميرسون à condition qu'il s'agisse d'une véritable profession commerciale et qu'elle soit pratiquée par une personne ayant la capacité juridique requise. Donc, شنو اللي تيخلي لو كوميرسون عنده صفة التاجر؟ هو الممارسة ديال التجارة، شريطة أن يكون هذيك مهنة حقيقية، مهنة تجارية تيقوم بها تيعيش منها، وخاص هذاك الشخص تكون عنده القدرة القانونية المطلوبة، تكون عنده الكفاءة والقدرة وما يكونش في حالة التنافي، وما تكونش عنده سوابق إلى غير ذلك، مجموعة من الأمور. Donc la qualité des commerçants est subordonnée à l'exercice habituel aux professionnels des activités énumérées au code du commerce. Donc اش قلنا هذه قاعدة خص تحفظوها وتعقلوا عليها. صفة التاجر خاضعة للممارسة الاعتيادية والمهنية أو المهنية ديال هادوك الأنشطة اللي شفنا 6 ديال الأنشطة اللي كاينين في لي زارتيكل 6 و7 من مدونة التجارة. فاش تنقول كاركتير habituel يعني l'habitude et la répétition des actes et des opérations. Donc l'habituel s'oppose à l'occasionnel. يعني فاش كنقول l'habitude يعني الممارسة، المداومة، كيبقى كيكرر هاد لاكت، هاد العمليات كيديرها بشكل اعتيادي، يعني ماشي كيديرها غير بواحد الشكل استثنائي غير دي زوكازيون، لا، تيبقى يعاودها. فاش تنقول لو كاركتير بروفيسيونيل، هنا لا بروفيسيون suppose une organisation et une compétence et que le professionnel agit contre une rémunération. كان فاش كتكون صفة مهنية فهنا كيكون واحد التنظيم، كتكون الخدمة مقسمة تنسيق، الشخص عنده كفاءة عارف شنو تيدير وهو تيخدم اولا كيبيع داكشي مقابل ربح، مقابل كيتخلص تياخد الفلوس، يعني ماشي كيدير داكشي غير هاوي من اجل التسلية، بل انه تيربح الفلوس، خاصو يكون باغي يربح الفلوس. الا ما كانش باغي يربح الفلوس فهنا ما بقاش لو كاركتير بروفيسيونيل، ما يمكنش يكون كوميرسون هو شخص اللي خصو يتخلص. Donc le professionnel se distingue de l'amateur et du bénévole qui agit sans percevoir de rémunération. يعني فاش كنقول لك طابع مهني، اي حاجة فيها طابع مهني يعني ان داك السيد ماشي غير هاوي، ماشي غير من اجل كهواية او لا تطوع، لا، فهو ما يخدمش لك بلا ما غياخد الخلاص ديالو. دونك فوالا، دونك خاص يكون لو كاركتير habituel و لو كاركتير بروفيسيونيل. اذا باش تكتسب صفة التاجر هذا راهين بالكاركتير habituel و بروفيسيونيل ديال هادوك لي زاكتيفيتي اللي شفنا في لي زارتيكل 6 و7 من الكود دو كوميرس. دونك pour devenir دونك داكوغ انت، ولكن باش انك دير هاد القضية ونعتبروك انك كوميرسون il faut également la réunion de deux conditions. خاصني زائد هاداك الشيء اللي قلت ديال
ابيتويال كاركتير بروفيسيونيل ديال هادوك لي زاكتيفيتي، خاص شروط مهمة انك تكون كابابل اتر كابابل، يعني عندك القدرة. كابابل يعني عندك السن القانونية اللي كتسمح لك بممارسة التجارة، ما عندكش شي مرض عقلي او لا جنون، ما عندكش يعني بزاف ديال الامور. القدرة الفعلية انك تقدر تدوي تتمشي، يعني ان ديك العمل ديالك تيطلب منك واحد المجهود ذهني او جسدي، فانت عندك القدرة الجسدية والذهنية والسن القانوني باش دير هذيك العملية، يعني être capable. نون فرابي دانكوباتيبيليتي، يعني انت ما داخلش في واحد الحالة ديال التنافي، حيت في القانون مثلا انت مثلا الا كنتي محامي ما من حقش المحامي يكون صاحب شركة ديال التجارة كيبيع ويشري، داكوغ، او الموظف ما يقدرش يدير واحد سوسيتي بريفي ديال شي حاجة. دونك هنا كتكون حالة التنافي. اي دو ديشيونس هنا كتكون واحد النوع من نزع الثقة بسبب واحد السوابق خايبة، انك شفرتي، انك غشيتي، انك دخلتي للحبس بسبب التجارة ديالك، مخلصتيش لي كريدي، كاين شي امور بحال كينتزعوا منك الثقة وكتمشي منك هذيك الصفة ديال التاجر، فما تقدرش تعاود تمارس التجارة من بعد. دونك هادشي غنفصلو فيه ابخي. هادشي غنفصلو فيه ابخي ان شاء الله. دونك باش من الفيديو ما يجيش طويل غنتوقفوا هنا ان شاء الله. دونك شفنا مجموعة من الامور، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. بارطاجيوها مع لي زامي ديالكم، الى عجباتكم ديروا جيم، تابوناو لاشين. بالتوفيق والى اللقاء.